انا الصارف عليهم وفا وتقدير، خناجر قاموا بظهري يصرفون. بعمر لميتهم وبلحظة يرحون، واحطهم وسط عين وما يشلبون. انا الصحبان ما يحتاج غربيل، شغربل هم طاحوا مني العيون. ربعوا منا قولا ربع يختاض، وفى العباس ذاك القطع متون. انا صارف عليهم وفا وتقدير، وخناجر قاموا بظهري يصرفون. علي دارة وقفل درت لهم الروح، نسوني القبل بهلالي يعيدون. فرغ جيبي وفرغت من العلاقات، وبقيت لوحدي والفشلة ماعون. أنا ما باوع لربع فلاليح، يجي موسم مصالحهم يحصدون. ربعوا بالنفاه رفعة الراس، ربعوا بالنفاه رفعة الراس، وقت الشدة لا كلش يفشلون. راحوا مني روحة تنزل الراس، روحة ناهبة وما ظن يردون. هجون وصرت عدهم ناكر الطيب، وهم كانوا بصيتي يكشخون. بوقت قلة أدب صرت لهم أخلاق، وزرعت لهم وفاء بس ما يمطرون. بربع الصوت مو بالخنجر الصوت، بربع الصوت مو بالخنجر الصوت، هم القاموا بسده يلبدون. الملح صاير يدنق من نلاقي، ويقل الربع سولتهم يطعنون. بسببهم قمت اشوف ابليس لا زين، خذوا دور النبي والنية فرعون. انا تمنية تكون الحال مو هذا، احبهم والله يدري وهم يدرون، بس من الطعن راح اطبق الباب بوجههم، خاف من نصعد يرجعون. بوجههم خاف من نصعد يرجعون.